نكمل مع بعض الدرس الأول في الباور بي اي. وزي ما انت شفتوا ده آخر ما وصلنا له إن احنا نقدر نحط أكتر من واي اكس، بس خد بالك طبعا هنا الواي اكس مش هيبقى مظبوط قوي، ومش يعني ده مش عملي، يعني مش براكتيكال. لازم تعمل كولم تاني تحط فيه أو تشارت تاني تحط فيه الكاونتس، ولكن أنا حبيت أوريك الميزة اللي موجودة هنا. طيب تعالى نرجع تاني نعمل ترانسفورم للداتا. ندوس على ترانسفورم داتا، وانا مش عايز الشكل ده في الحقيقة. انا عايز ارجع تاني للداتا كلها بالشكل الطبيعي بتاعها زي ما عملت لها لود. طيب تعالى زي ما شفنا كده كليك، لما دوسنا كليك يمين شفنا الكليك يمين او الرايت كليك منيو. تعالى نبص على البارز اللي فوق والباتنز اللي فيها بتقول لنا ايه. هنا في الهوم زي ما انت شايف ريفريش فيو، داتا سورس سيتنج. هنا تقدر تتشينج السورس بتاعك او تedit البرميشنز. نيو سورس لو عايز تضيف سورس تاني، وده من الحاجات الجميلة برضو ان انت تقدر تضيف اكتر من سورس. يعني مثلا في عندك داتا في الاكسل وداتا في السيكوال وداتا مثلا على اي ار بي سيستم، تقدر تجمعهم هنا عادي جدا as a tables. طيب عندنا ايه تاني؟ عندنا الحاجة الخاصة بالكويري هنسيبها دلوقتي، يهمنا فيها بس الريفرش، ان انت بتعمل ريفرش. لو هو حد مثلا عدل في شيت الاكسل تعمل ريفرش يظهر التعديل هنا. الجروب باي شفناها، السبليت كولوم شفناها. كيب روز، لو انت كيب توب روز مثلا انت عايز اول 10 رو، فانت بتقول له كيب توب روز، بيقول لك انت عايز انهي او عدد الروز اللي انت عايز تحافظ عليها، تقول له 10. فهيسلايز الداتا وهيختصر على ال10 دول. وعندك بنفس الطريقة remove rows top rows ولا bottom rows ولا alternate rows. وهنا يعني بتعمل سكيب لروز فوق وروز تحت. تمام. ممكن من هنا زي ما قلت لك شيل اللي انت مش عايزه. انا مش عايز مثلا اعرض الاتش بي برينتر، خلاص اتعمل لها فلتريشن. وعايز بس من البيمنت ستاتس عايز البيد مش عايز البندنج. اوكي ارجع هنا، بس انا عايز كل البرودكتس، بس انا في البيمنت ستاتس عايز البيد. لو انا عندي كله هنا مثلا 24 اسيبها زي ما هي. طيب الجروب باي شفناها. الداتا تايب زي ما قلت لك تقدر تغير الداتا تايب من هنا او من هنا. كانت في تشينج تايب كويس. وفي بقى ميرج كويريز وابند كويريز، دول حاجه ادفانسد شويه، خليهم دلوقتي مش موضوعنا. بنفس طريقه ترانسفورم، لو عايز تعمل ترانسبوز الكولم لروز او ريفيرس روز، عايز تعمل كاونت روز، تعمل رينيم، وممكن تعمل كده على طول دبل كليك. البيفوت تتحكم في البيفوت، يعني هو مديك كل حاجه از بutton او كزرار علشان خاطر ايه؟ يسهل عليك الدنيا، ما تكتبش انت اكواد. statistics زي ما انت شايف sum mini max count average. وفي هنا الستاندرد، بس طبعا مخفي عشان ده تكست كولم. لو علمنا على ده مثلا هتفتح، تقدر تعمل add multiply subtract. على سبيل المثال ده الانفويس توتال، انا عايز اضيف ال 15% ضريبة، بقول له multiply الفاليو 1.15. اوكي قام على طول ضربهولي في 1 و15 كده. الانفويس توتال ده included التاكس. عندك كمان ان انت تقدر تعمل ديفايد او percentage او percent اوف، تطلع النسبة المئوية بدل الرقم. عندك طبعا لو عايز تعمل بقى تجيب الجذر التربيعي absolute value مش عارف ايه. زي ما انت شايف يعني الموضوع كله سهل جدا. يعني علم كده، بص اقرا هتفهم. يعني موضوع سهل جدا، واخد بالك. راوندنج لو هنا عندك اكتر من علامة عشرية، يعني مش عارف، مش عايز اتكلم كتير واقعد اخوض في تفاصيل ملهاش اهمية، لان انت يعني زي ما قلت لك يعني انت محتاج بس تقرا بس مش اكتر.
يعني تعالى مثلا كده تعالى ناخد الكونديشنال كولم، علم عليه كده مكتوب ايه؟ create a new column that conditionally adds the value in the currently selected column. تعال ندوس عليها. الانفويس توتال، نيو كولم نيم. طيب هسمي كولم ده مثلا اكبر من 2000، سوري اكبر من 12000. تمام. if لو الكولم نيم مثلا اللي هو invoice total equals ولا is greater than ولا is less than is greater than الفاليو اللي هي 12000، then قول مثلا ده good customer. وممكن تدوس هنا وتنتر فاليو او ان انت تسلكت كولم. ممكن تعمل اد كلوز اللي هو اف تانية او اف تالتة، او ممكن تعمل else. واخد بالك يعني else هتبقى bad او weak customer، عميل ضعيف. اوكي بكل بساطة كولم جديد اسمه اكبر من more than 12 او سميه customer type او سميه whatever، وعمل الكونديشن بناء على الانفويس توتال. ممكن نعمل ايه؟ تعال نروح لفورمات مثلا هنا في اد كولمز، على الكولم ده تعال نروح لفورمات، تعال نخليه كلها ابر كيس، بقت كلها ابر كيس. تعال نخليها كلها كابيتالايز each word اهو. تعال نخلي مثلا نعمل تريم اللي هو نشيل المسافات من الاول والاخر. واخد بالك؟ تعال نكستراكت حاجه معينه، تكست بيفور ديليميتر. ايه الديليميتر بتاعنا؟ اللي هي السبيس. بعمل سبيس اقول له اوكي، بص كده طلعها لي لوحدي جود ويك جود ويك بدل جود كاستمر، وكلمه كاستمر متكرره كتير. خلاص دي نوع من انواع السبليت. واخد بالك؟ كتير جدا يعني. تقدر تعمل حاجات كتير جدا عن طريق الويزرد بكل سهوله يعني. صدقني يعني انت لو قعدت عليه شويه كده لوحدك مع ان شاء الله البلاي ليست اللي احنا عملناها دي هتفهمها بسرعه، هتفهمه بسرعه يعني. طيب ده خلاص مش محتاجينه، وده مش محتاجينه. خد بالك احنا لما بنعمل فورمات هي في اد كولم فهو بياد كولم جديد. واخد بالك؟ عكس يعني على سبيل المثال مثلا لو احنا رحنا على الانفويس توتال كويس، لما انا هنا في الترانسفورم قائمة ترانسفورم ورحت رايح على ستاندرد وعملت مالتيبلاي في 1.15، ام هنا ضارب 1.15 في كل قيمة، غير القيمة في نفس الجدول. لا انا مش عايز كده. واخد بالك؟ بمسح دي. انا عايز ايه؟ ثانية واحدة. لا ده انا عايز كولم جديد، وده هسميه invoice total او invoice total before tax. وهروح على اد كولم هلاقي برضو ستاندرد، بس دي بتاد الكولم، وهقول له multiply 1.15. اوكي فعمل لي كولم جديد، عمل لي اصلا كولم جديد. وهنا بقول total after tax. واخد بال سعادتك؟ فالموضوع سهل جدا يعني بجد الموضوع جميل، خصوصا لما تكون انت متابع القناة ومتابع دروس البايثون هتلاقي المواضيع دي خلاص يعني بالنسبة لك بقت ايزي بيزي. طيب انا كده تمام زي الفل، هروح ادوس كلوز اند ابلاي. طيب طبعا هنا قال لك ان انا عندي بروبلم وبتاع، سيبك منه، ممكن تدوس فيكس. واخد بالك؟ بس هتضطر تحط الواي اكس لان هم اتغيروا. شيل خالص، تعالى نبدأ من جديد. طيب اول حاجة لازم تفهمها عن الانترفيس هنا هو البيجز. انت عندك هنا بيج 1، ممكن تعمل بيج 2 بيج 3، كل بيج بيحتوي على تقرير. واللي بيلتبس فيه البعض ان التقرير هو او الداشبورد هو التقرير. الداشبورد مش هو التقرير يا جماعة، انت بتعمل تقرير مفصل
وبعد كده بتعمل كرييت داشبورد. ده طبعا مش هنا، بيبقى على الويب، باور بي اي ويب. تعمل داشبورد وبتسلكت منه حاجات من الريبورتس تحطها في الداشبورد. فاحنا هنا في البيجز هي الريبورتس. طيب لو بصيت على شمالك هتلاقي هنا الريبورت فيو، ده الداتا فيجواليزيشن. ولو بصيت هنا هتلاقي حاجه اسمها تيبل فيو، ادي الداتا بتاعتك. ومن هنا تقدر تعمل على سبيل المثال نيو كولم، والنيو كولم ده تقدر تسميه، وتقدر هنا تكتب معادله. ابسط معادله الكولم ده، الفاريبل ده هو نفسه اسم الكولم. انت ممكن تقول على سبيل المثال نعمل كولم جديد هنسميه total after tax 2، او مثلا Egypt tax 14% مثلا، اللي هي القيمة المضافة. وانا هنا ضربت في 15%. هقول له ايه؟ بص كده، انا لو هقول له هيساوي مين؟ invoice. بص مجرد ما بكتب invoice total before tax اهو، كويس، في 1.14. دوس انتر، متشكرين جدا، ادي الكولم اتعمل له كرييت. وفي فرق ما بين الكولم، خد بالك في فرق طبعا ما بين الكولم وما بين الميجر، وده هنشرحه ان شاء الله قدام. كويس. وادي التولز بتاعتك، عايز تعمل فيه ايه؟ عايز تعمل فورمات عامل ازاي؟ عايز تعمله بنسبة مئوية، عايز تغير على الدولار، تخليها ريال، تخليها جنيه، تخليها واتيفر. كويس، اختار اللي انت عايزه من هنا. عندي الحاجة التالتة هي الموديل فيو. دي حاجة مهمة جدا لما نيجي نعمل علاقات او نربط اكتر من شيت مع بعض او اكتر من جدول مع بعض. طيب نيجي هنا بقى لايه؟ لبيج 1، ونبص على الداتا، ونبص على الفيجواليزيشن. انا عايز ايه؟ اول حاجة خالص زي ما قلت لك انا هعمل البيمنت ستاتس في بار شارت، واشوف الايه السمشن بتاع كل واحد فيهم. بيتيح لي هنا الباور بي اي ستاكد بار افقي هوريزونتال، او ستاكد بار فيرتيكال. لو تفتكر احنا في البايثون كنا بنديله بارامتر اللي هو فيه البار او بار اتش، هم دول ستاكت. دول مش ستاك، دول بيبقوا جنب بعض اسمهم كلاسترد. دول بيبقوا فوق بعض بس بالنسبه المئويه هو ستاكد، بس نسبه مئويه يديك برسنتج، ما يدكش رقم، ما يدكش اسمه ده الفريكوانسي، بيديك الريليتيف. تمام. عندي لاين تشارت، عندي اريا تشارت هي اخت اللاين تشارت بالظبط. عندي دونت تشارت اللي هو الباي تشارت في البايثون. وعندي كمان بايثون. خد بالك بما ان الباور بي اي زي ما قلت لك امكانياته محدوده بالنسبه لامكانيات البايثون، فلو جيت حتى هنا في ترانسفورم داتا، كويس، هتلاقي يا سيدي في ترانسفورم علشان تعمل كلين للداتا وتعمل لها بريبريشن عن طريق البايثون او الار، هتلاقي هنا run بايثون سكريبت او run ار سكريبت. لو دوست عليها المفروض بقى يقول لك ايه؟ اعمل انتر بايثون سكريبت. واخد بالك بتكتب هنا كود البايثون وتقول له اوكي، هيروح مطبق اللي انت كاتبه ده. لو انت بقى ايه، واحد زي كده مش غاوي الويزرد والحاجات دي، بيحب الاكواد. تمام يا شباب؟ تمام يا شباب. طيب هبص هنا الاقي عندي فيجواليزيشن، وزي ما قلت لك الفيجواليزيشن في حاجات كتير، تيبل وماتريكس سلايزر من الحاجات المهمه جدا. والباور بي اي بيهتم بالفلتريشن حلو قوي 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 بصراحه، بيهتم بالفلترنج بشكل قوي جدا. طيب عندي بقى فلترز هنا، والفلتر يا شباب يا اما بيتعمل على مستوى التقرير الواحد اللي هي على البيج الواحد، او بتعمل على فلتر على كل البيجز، تمام، او بتعمل فلتر على فيجوال واحد بس او تشارت واحد بس. يعني تحكم دقيق جدا في الفيجوالز.
طبعا لو بصيت فوق هنا هتلاقي تكست بوكس، تقدر تحط مثلا هيدر، عنوان هنا هيدر. في مور فيجوالز لو انت عايز من الاب سورس، بس طبعا بيبقى الفري بتاعها مش وحش، بس طبعا يعني البريميوم او بفلوس بيبقى احسن. وهنا ببلش بقى لو انت عايز تعمل له ببلش اونلاين، بس ده لازم يكون معاك لايسنس. والكوبايلوت موجود علشان يساعدك في اي وقت. في انسرت عندك هنا مثلا انسرت اي اي فيجوالز، باور بلاتفورم لو انت عايز تشتغل على الباور، يعني الباور ابس والباور اوتوميت. مش بتاعنا الكلام ده. اليمنتس بقى عايز تدخل تعمل دايره، تعمل مش عارف ايه، ديزاين بقى، تلعب بقى في الديزاين وتعمل حاجات حلوه. كويس. الموديلنج هنا لو انت عايز تعمل ميجر جديد زي ما وريتك في الترانسفورم او كولم جديد، واخد بالك. سكيورتي ومانج رولز ومش عارف ايه والكلام ده كله. الفيو تعمل ثيم جاهز على طول بالالوان، حاجه زي كده مثلا، وتبتدي تشتغل، واخد بالك. البيج فيو عايزه ازاي، فيت تو بيج، فيت تو ويتس، يعني حاجات كلها بصراحه بسيطه وسهله جدا. كده لو وريتك الانترفيس كامل للباور بي اي. الدرس الجاي ان شاء الله نبتدي نعمل كام فيجوال على بيج 1، ونشوف احنا ممكن الباور بي اي يقدم لنا ايه. جزانا وجزاكم الله كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.